السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا. قبل ما نبدأ في حل التحديات عندي تنبيه بسيط أو نصيحة لكم في طريقة التعلم. الآن كل مرحلة تدخلها، مثلا دخلنا الآن المرحلة الأولى، راح يشرح لك في البداية كيف توصل لكلمة السر، وتحت يكتب لك الأوامر اللي تحتاجها. فنصيحتي لكم إنك إيش تبدأ تطبق بنفسك في البداية، تبحث عن الأوامر هذه في النت في المتصفح أو حتى في التيرمينال. مثلا الآن عندنا أمر ls، باختصار تجي في التيرمينال هنا تكتب مان، وهذا الأمر يطبع لك تفاصيل، يعني أي أمر عندك تبغى تتعرف عنه أكثر اكتب مان، بعدين الأمر اللي تبغاه راح يطبع لك التفاصيل الخاصة به. في البداية يكتب لك يعني إيش ينفذ هذا الأمر، زي ls الآن يقول لك list directory contents، يعني يطبع لك ملفات الموجودة في المجلد، وتحت موجودة كل الخصائص بالتفاصيل. فهذه أفضل طريقة للتعلم. بعد ما تخلص، يعني إذا عجزت ما عرفت الحل، شوف المقاطع، وممكن بعد إذا حليت تشوف المقاطع يمكن في حل أفضل أو أقصر من حلك. طيب المرحلة هذه طالب منا نبحث عن كلمة السر في ملف اسمه readme موجود في الهون. في المرحلة السابقة احنا اتصلنا بالباندت زيرو، كان كلمة السر أعطانا كانت باندت زيرو. طيب تمام، أول أمر نستخدمه للإس هذا اللي تعلمنا عنه، راح يعرض لي الملفات الموجودة في المجلد. موجود ملف اسمه ريدمي لقيناه اللي كان موجود في الوصف. طيب في أمر ثاني اسمه كات، هذا الأمر يقرأ لك البيانات الموجودة في الملف. تكتب كات بعدين اسم الملف ريدمي. الآن طبع لي كلمة السر اللي هي مخزنة أصلا في هذا الملف. exit لتخرج من الاتصال. الآن اتصل بالمرحلة، هنا تغير رقم المستخدم عشان تدخل المرحلة اللي بعدها. الآن نتصل باندت 1 ونكتب كلمة السر هذه اللي حصلنا عليها. طيب خلنا نشوف أول شيء الوصف. طيب المرحلة الأولى يقول كلمة السر موجودة في ملف اسمه داش شرطة. طيب تمام، ولو تلاحظون حط لكم المصادر تحت، يعني عشان تعرف كيف تتعامل مع هذا الملف. طبعا لو كتبت هذا الأمر اللي هو يقرأ الملفات وكتبت داش، ما راح يتعرف على الملف. لذلك في طريقة انك تحط نقطة بعدين السلاش وبعدين اسم الملف، هذا اذا كان يبدأ بداش، وكذا بكل بساطة يعرض لك كلمة السر. طيب نخرج ونتصل اتصال جديد بالمرحلة اللي بعدها. باندت 2 نوصل كلمة السر اللي حصلنا عليها. خلينا نشوف وصف التحدي. كلمة السر يقول لك موجودة في ملف مسمينه spaces in this file name، هذا اسم الملف، وأعطاك الأوامر والروابط نفس الطريقة. طيب ls spaces in this file name، هذا الملف، هذا الآن كله ملف واحد بس في مسافات في اسم الملف، لذلك الأمر برضه ما راح يتعرف عليه. يعني لو كتبت cat spaces ونسخت الاسم زي ما هو بالمسافات كذا ولصقته، ما راح يتعرف عليه الأمر، راح يعطيك خطأ، لأنه راح يعتبر كل واحدة منها إيش ملف. طيب كيف أوضح لنا المسافات هذه يعني في نفس اسم ملف واحد؟ باستخدام سلاش، قبل كل مسافة تحط سلاش.
وكذا يعرض لك الملف. في طريقة مختصرة انك تحط كات سبيسز، تحط اول حرف من اسم الملف وبعدين تضغط تاب، راح يكمل لك تلقائي. طيب الآن نتصل بالمرحلة الثالثة باستخدام كلمة السر اللي حصلنا عليها. أنا ما ودي أطول عليكم، ودي إن الشرح يكون يعني خفيف مركز على حل التحديات فقط. طيب نشوف وصف المرحلة. كلمة السر مخزنة في ملف مخفي، hidden file، ملف مخفي في مجلد اسمه in here. طيب هذا المجلد يبان لك باللون الأزرق، فهذا ايش يعتبر مجلد. في أمر اسمه BWD يطبع لك المجلد اللي أنت فيه الآن حاليا. و CD اللي أتوقع أنه اختصار ل Change Directory، ينقلك إلى مجلد آخر. يعني مثلا أنا أبغى أنتقل داخل هذا المجلد in here اللي وجودها كلمة السر، في ملف في كلمة السر، انتقل له باستخدام CD بعدين تكتب اسم المجلد تاب عشان يكمل لك. تمام. الآن احنا داخل هذا المجلد in here. الاس ما طلع لي شيء لأنه هو قال لك ايش الملف مخفي، لكن في خاصية في أمر الاس إذا كتبت A راح يطبع لك جميع الملفات حتى المخفية زي ما انتم شايفين. هذا الملف المخفي، وكل الملفات المخفية تبدأ بنقطة في البداية. طيب كات بعدين اسم الملف يبدأ بنقطة هيدن، وهذه كلمة السر للمرحلة الرابعة. طبعا راح نتوقف هنا بإذن الله ونكمل المرحلة الرابعة في المقطع القادم. شاكر لاستماعكم.